يا مساء الجمال على أحلى متابعين في الدنيا. كحك العيد الدايب بمقادير مظبوطة، الكحك الناعم على أصوله بطريقة أمهاتنا، حاجة كده من ريحة الزمن الجميل. وأنا داليا، لو أول مرة تشوفيني اشتركي في قناتي على اليوتيوب، لايك وشير لو عجبك الفيديو. خطوات سهلة وبسيطة تعملي أحلى كحك نقشة ثابتة، مش هيشقق معاكي، متماسك من بره، ناعم ودايب جدا من جوه. وهنحشي الكحك النهاردة بالعجوة والملبن، أحب حشوتين لقلوبنا. في الأول خالص هشتغل في الحشوات، هخليها جاهزة، هوزنها وأكورها وأخليها على جنب تبقى جاهزة عندي. هجهز أول حشوة عندي وهي العجوة، ممكن تدخليها الميكروويف 30 ثانية أو تحطيها في حلة على نار هادية جدا مع ربع كوباية مية وتسيبيها لحد ما تفك خالص. بعد كده هتقطعيها وتحطيها في بولة عميقة، وهنضيف لها معلقة كبيرة من الزبدة وهي لسه سخنة عشان سخونية العجوة تسيح الزبدة. هبدأ أدعك العجوة بالزبدة كويس جدا. بعد ما قلبتها كويس مع الزبدة هضيف لها معلقة صغيرة من القرفة الناعمة، معلقة كبيرة من السمسم المتحمص، وارجع اقلبهم مع بعض كويس جدا لحد ما كل المكونات تمتزج مع بعض، واعجنها بايدي لحد ما تبقى عجينة لينة سهل اني اشكلها في صورة كرات. هوزنها وخلي كل كورة ما بين 7 ل 8 جرام على حسب ولادك بيحبوا حشوة كتيرة في الكحك ولا الحشوة معقولة. لو الحشوة معقولة 7 جرام حلو جدا، لو بيحبوا حشوة كتيرة والكحكاية مليانة الحشوة بتاعتها غرقانة في الحشوة بتاعتها خليها 8 جرام بتبقى حلوة جدا، والكحكاية مليانة بالعجوة. هكور كل كمية العجوة واوزنها واتأكد اني يعني الى حد كبير ميزانهم كلهم قد بعضهم مع فروقات بسيطة جدا طبعا. بجيب صينية وافرد عليها كيس سندوتشات وابدأ اني ارص كور العجوة جنب بعضها. بعد ما اخلص رصها كلها ببدأ اني اغطيها برضو بكيس سندوتشات مفتوح عشان ما تنشفش مني. خلصت اول حشوة وجهزتها وغطيتها، بشتغل في تاني حشوة وهي الملبن. عندي ربع كيلو من الملبن ناشف شوية، ببدأ اني الينه شوية بالشوكة، هقطعه قطع صغيرة بالسكينة عشان اقدر اتحكم فيه، واهرسه بالشوكة لحد ما يطرى شوية، وانزل عليه بمعلقة كبيرة من الزبدة وابدأ اني احرك الزبدة معاه لحد ما يلين معايا خالص. وهضيف له نص معلقة صغيرة من القرفة الناعمة، معلقة كبيرة من السمسم المتحمص، واخلطهم مع بعض كويس جدا لحد ما يبقوا عجينة واحدة. خلطت كل المكونات مع بعض كويس جدا بالشوكة، بس في الوقت ده الملبن ساح مني خالص، بقى صعب جدا ان انتي تشكليه او توزنيه. اضطريت ان انا احطه في الفريزر لمدة ربع ساعة، وهنبدر ايدينا بدقيق كويس جدا عشان الملبن ما يلزقش فيها. طلع من الفريزر كان متماسك، بدأت اني اكوره، هوزنه كل حشوة كل كورة 7 جرام. هخلص الكمية كلها هوزنها واكورها وابدأ اني ارصها في الصينية مع حشوة العجوة، وهقفل الاتنين هغطيهم من فوق بكيس بلاستيك عشان الحشوة ما تنشفش. الحشوة عندي جهزت وغطيتها، هركنها على جنب وابدأ اشتغل في عجينة الكحك. لكل كيلو دقيق 550 جرام سمنة، وهقسم السمنة بالنص، نص كمية السمنة هحطها في حلة وعلى نار هادية لحد ما السمنة تتقدح وريحتها تملى المكان. وهبدأ في تجهيز المواد الجافة في بولة كبيرة ناشفة ونظيفة. هنزل بكيلو من الدقيق، مهم جدا وانت بتختاري دقيق يكون دقيق مخصص للكحك والبسكوت. لو الدقيق اللي هتشتغلي بيه في الأكياس الجاهزة بيبقى فيه أنواع كتيرة مكتوب على الكيس من بره دقيق مخصص للكحك والبسكوت، ولو هتشتغلي بالدقيق السايب من عند العطار أكدي عليه إن الدقيق ده يكون مخصص للنواعم. نوع الدقيق هيفرق معاكي، والدقيق المخصص للنواعم أو للكحك والبسكوت هيديكي نتيجة ممتازة. وأنا هنا استخدمت كيلو من الدقيق السايب من عند العطار، بس أكدت عليه إن ده دقيق نواعم. هننخل الدقيق كويس وهضيف له معلقة كبيرة من النشا، 2 معلقة كبيرة من اللبن البودرة، معلقة كبيرة مليانة من ريحة الكحك، معلقة صغيرة مليانة من البيكنج باودر. ولكل كيلو دقيق هحتاج معلقتين كبار من سكر البودرة، معلقة منهم هنزل بيها على المواد الجافة والمعلقة التانية هنشرط بيها الخميرة.
هرش رشة الملح اللي هي بركة الخبيز على المواد الجافة. هقلب المواد الجافة كلها مع بعض كويس جدا. هبدأ أعمل حفرة في النص. طول الوقت ده أنا كنت سايبة السمنة على نار هادية بتتقدح براحتها. هنزل بيها في الحفرة اللي أنا عملتها، وتخلي بالك كويس السمنة بتكون سخنة جدا. حطيتها في نص دقيق، شايفين بتبقبق ازاي؟ والسمنة لسه سخنة وبتبقبق كده. هنزل جواها ب3 معالق كبار من السمسم. الحلة اللي قدحت فيها السمنة لسه سخنة. بنزل فيها كمية السمنة اللي أنا كنت سايباها على جنب عشان تسيح من سخونية الحلة. ويبقى أنا كده قدحت نص كمية السمنة، ونص التاني استخدمته على البارد. وهنزل بالسمنة بعد ما ساحت من سخونية الحلة على السمنة المقدوحة في الدقيق. وهنقلب بمعلقة خشب لأن العجينة في الوقت ده بتكون سخنة جدا. بنسيبها لحد ما تبرد ونبدأ نشتغل فيها بإيدينا. وهبدأ أجهز الخميرة. لكل كيلو دقيق كيس خميرة كامل. ودي المعلقة التانية من سكر البودرة بقلبها مع الخميرة. يبقى أنا كده لكل كيلو دقيق استخدمت 2 معلقة كبيرة من سكر البودرة، واحدة مع الدقيق واحدة مع الخميرة. وهضيف للخميرة 3/4 كوباية من المية الدافية عشان أشغل بيها الخميرة. مية دافية يعني مش سخنة زي دمعة العين كده. وأقلب كويس. هقلب كويس جدا. لو الخميرة عاملة أي كتل أو كلاكيع هتأكد إني دوبتها كلها. هغطيها واركنها على جنب تخمر. وفي الوقت ده العجينة هديت خالص، أقدر أحط إيدي فيها وأبدأ عملية بس الكحك. ومهم جدا إن احنا نبس الكحك بسة محترمة. كل ما خدمتي الكحك كويس هيطلع معاكي مظبوط. وسر نجاح الكحكاية هنبس الخليط أو نفركه بين إيدينا من 12 ل 15 دقيقة لحد ما الخليط هيتحول لحتة كريمة في إيديكي. وفي الوقت ده الخميرة اشتغلت، عليت وعملت فوم. هضيف الخميرة وهلم العجينة بس مش عجينة، بلمها بس واشكلها الكور. وتكون الكور ناعمة واضغط عليها ما تشققش. لو العجينة شققت بضيف عليها معلقة كبيرة من السمنة وارجع ألمها مرة تانية. وعجينة الكحك ما بسيبهاش تخمر، بشتغل بيها على طول. مجرد ما بضيف لها الخميرة على مراحل وابدأ ألم العجينة مش بعجنها. هبدأ أكورها وأوزنها واشتغل بيها على طول. ولازم نختبر العجينة. هنعمل كورة نضغط عليها في النص، ولو شققت منك يبقى العجينة محتاجة معلقة كبيرة من السمنة. هتحط لها معلقة كبيرة محترمة من السمنة وتلفيها بيها كويس جدا عشان ما تشققش منك. بالنسبة للبصامة اللي معظمنا بيستخدمها بنضغط عليها من النص عشان نعمل لها بومبي كده. كده بتدي نتيجة أحسن لما تيجي تشكلي بيها الكحكاية. وضروري نغطي العجينة كويس جدا عشان ما تنشفش مننا. هنجيب كيس سندوتشات ونفتحه ونفرده، وهغطي بيه العجينة كويس جدا. طول ما انا بشتغل هفتح اخد قطعة من العجينة وارجع اقفلها تاني على طول عشان ما تنشفش مني. والوزن المثالي للكحكاية بيكون 30 جرام. لو الحشوة اللي انت مستخدماها وزنها 7 جرام يبقى العجينة وزنها 23 جرام. وعندك طريقتين لتجهيز الكحك. أول طريقة بتاخدي كورة من العجينة وزنها 23 جرام، هتلفيها بين إيديكي كورة كويس جدا. هتعملي حفرة في النص كأنك بتجهزي كوبيبة. هتسكني جواها الحشوة وتقفلي عليها وتلفيها بين إيديكي في صورة كورة. هتبططيها حاجة بسيطة. هتستخدمي البصامة أو هتشكليها بالمنقاش. هتخلصي واحدة واحدة وترصيها في الصاج على طول. يبقى انت كده في الطريقة الأولانية شكلتي كحكاية ورصيتيها في الصاج أول بأول. والطريقة التانية لتجهيز الكحك لو انت ما بتحبيش دوشة كتير حواليكي، هتمسكي العجينة كلها وتبدأي ان انت توزني قطعة قطعة، تكوريها وهتحطيها في صينية كبيرة وتبدأي ان انت تغطيها بالكيس البلاستيك. وكده يبقى الكمية كلها جاهزة للتشكيل مرة واحدة. وكده هيبقى قدامك صينيتين. أول صينية فيها كور من الحشوة، كل كورة موزونة. والصينية التانية هيبقى فيها كور من العجينة، كل كورة موزونة. هتاخدي تشكلي على طول، هتاخدي كورة العجينة وزي ما قلنا في الأول هتعملي جواها حفرة كأنك بتعملي كوبيبة. هتسكني جواها الحشوة، تقفلي على الحشوة كويس، تبدأي تشكلي سواء بالبصمة أو بالمنقاش. لو عندك حشوتين ممكن كل حشوة يبقى ليها
التشكيل الخاص بيها. الملبن مثلا هيبقى بالبصامة، العجوة تستخدمي له المنقاش عشان اللي بيحب العجوة يبقى عارف طريقه، واللي بيحب الملبن يبقى عارف هدفه فين بالظبط. وانتي بتشتغلي لو كور العجينة نشفت منك هتحتاجي ان انتي تسخنيها بين ايديكي. بصي هتلفيها بين ايديكي كذا مرة لحد ما تبقى مرنة معاكي جدا وتتشكل معاكي بمنتهى السهولة. هسخن الفرن كويس وهحط الصاج في الرف الأوسط على درجة حرارة 160 من 12 ل 15 دقيقة، طبعا لأن الكحك جواه حشوة مش محتاج ان انا اسيبه في الفرن فترة طويلة. ولما تخرجيه من الفرن هتسيبيه في الصاج يتهوى ليلة كاملة، ما تلمسيهوش خالص، لو حاولتي حتى تحركيه هيتفتفت منك. والكحكاية متماسكة من بره ناعمة ودايبة من جوه. بالنسبة للحشو، الحشو ناعم جدا وطري في نفس الوقت، ما خرجش منها مسحش جواها. واللي ما بيحبش يرش سكر بودرة على الكحكاية وياكلها زي ما هي كده. مقادير الكحكاية دي مظبوطة جدا، هتعجبكم حتى لو ما عليهاش سكر بودرة. ولما نيجي نشيل الكحك مش هنفرش تحت ورق زبدة عشان بيمتص السمنة اللي موجودة في الكحكاية، وهنرص الكحك فوق بعض. وكل ما يقعد فترة أطول الكحك هيحن على بعض وهيبقى أنعم من الأول. وكيلو الدقيق هيرميلك أكتر من 2 كيلو كحك. حشوة مميزة جدا وطعمه ناعم وسكره مظبوط. اعملي الكحك في البيت وفرحي ولادك، جربيه هيعجبك ويعجب ولادك، وبألف هنا وشفا.